شنو تقدر تفتح من مشروع ب100,000 فقط؟ تعالوا وياي خلينا نشوف. طبعا هذا المشروع كلش حلو وسهل. جاي تشوفون تكرمون هاي النعولة، قياسات وانواع مشكلة، تلقى ولادي، تلقى بناتي، تلقى نسائي، تلقى مال اطفال، انواع اللي تشوفونه موجود. جاي يشوفون هاي النوعيات، طبعا نوعيات حلوة وقوية واسعارهن مفاجئة مفاجئة. هسه راح تشوفون. شوفوا عندكم هاي مال اطفال وبالوان مختلفة وقياسات مختلفة. جاي تشوفون هاي الولادي، هاي كذلك بها قياسات، تلقونه من 30 لل40 موجودة. سعر الدرزن يطلع عليك تقريبا ب10,000، يعني 12 زوج ب10,000، يعني تقريبا يطلع عليك ب800 دينار، اقل من 1000. مثل ما شفت المشروع الاول تقدر تفتحه 100,000، تقريبا تحصل على 120 زوج ب100,000. راد لك شنو؟ راد لك اما تكون بسطيه او تفرش بالقاع او كذلك ستوته وتوقف بالسوق. 120 زوج ب100,000، تقدر تبيع حاجة ب1000 وتقدر تبيع ب1500 وتقدر تبيع ب2000، واكو محلات جاي يبيعون اثنين ب5، يعني هذا الشيء راجع لك. واللي يسال عن مكان المحل موجود بالبصرة بالعشار بالداكير، بس تعبر الاستداره الاولى يصير على ايدك اليسرى. طبعا عنده توصيل لجميع محافظات العراق، وهذا الرقم مالته تقدرون تتواصلون وياه على الواتساب وتقدرون تتصلون به. وهنا وصلنا نهاية الجزء الأول. إذا تبدون تشوفون بقية الأجزاء، طبعا سويت لكم ثلاث أجزاء، ثلاث مشاريع. بقية الفيديوهات تلقون وين؟ بقناة اليوتيوب، والرابط مال القناة تلقونه بصفحتي، دخلوا عليه واشتركوا بيها حتى تشوفون بقية الفيديوهات. تحياتي لكم.